ما تيجي اقولك على كارثة من اكبر الكوارث اللي حصلت في تاريخ العالم. مش بس خافت دولة، لا، دي خلت العالم كله يعيد حساباته، وهي تشيرنوبل. الموضوع بدأ في يوم 26 إبريل 1986، وهي كانت قريبة من بلديات في شمال أوكرانيا، وكانت جزء من الاتحاد السوفيتي زمان. كان في مفاعل نووي اسمه تشيرنوبل، وكانوا بيعملوا بيه اختبار بسيط كده، بس بدل ما تعدي بسلام قلبت بمصيبة. دي كانت اقوى كارثة نووية حصلت في العالم بسبب 200 موظف كانوا بيشتغلوا في المفاعل الطاقة النووية. واللي حصل ان الناس اللي شغالة عملت غلطة، وكان في الاساس في غلط في التصميم. وفجأة المفاعل رقم 4 انفجر، وفي نفس الوقت كان في تجربة في الوحدة الرابعة اللي وقع فيها الانفجار، وده اللي ساعد المفاعل النووي على الانفجار، عشان التحكم في عملية نووية كان بيتم بأعمدة من الجرافيت. السبب إنه مش بس انفجر، ده حصل تسريب نووي كمان، كأنك فتحت قنبلة نووية من غير ما حد يقصد. الإشعاع ده بقى ماشي في الجو ووصل دول تانية زي السويد وبولندا وألمانيا. وبعد الانفجار السلطات في اوكرانيا طلعت وقالت ان منطقه تشيرنوبل منطقه منكوبه، واللي تشمل بربيات كانت موجوده من 1970 عشان اللي بيشتغلوا في المفاعل يعيشوا فيها. بعدها اضطروا يخلوا اكتر من 100,000 شخص يسيب بيتهم ويمشي. وكان في خسارة مادية أكتر من 3 مليار دولار أمريكي، ولغاية دلوقتي في ناس بتعاني من آثار الكارثة دي. وطبعا المنطقة حوالين تشيرنوبل لحد النهاردة فاضية، واللي حصل في تشيرنوبل علم العالم درس مهم جدا، إن مهما كان المفاعل النووي مهم جدا، ولكن لو حصل فيه خطأ بسيط بيتقلب لكارثة.